بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون وإن قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين وإذ قال عيسى ابن مريم إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا فلما جاء
الناس قالوا هذا سحر مبين. صدق الله